مين أكثر شخص بتحب يكون معك على سفرة رمضان؟ اختي، اختي سندي وبؤبؤ عيني وظهري وقلبي وشراييني. اختي هي املي، اختي هي روحي، اختي هي الافطار، اختي هي السحور، اختي هي السوس، اختي هي المعروك. اختك متزوجة يعني؟ اختي سواء المتزوجة او العزابية، انا بالنسبة لي عندي اختي رمضان بدونها ولا شيء. معك حق، يعني الاخت لازم تكون موجودة دائما. الاخت سند، حيطان، كواكب، سيارات، بنزين، مازوت، يعني الاخت كل شيء بهالحياة. تخيلي تفوتي والله بدك تاكلي، وين اختي؟ تزوجت يا ابو، صعب كتير والله. انت هذا بتجي، هذا هي بتجي هيك ضربة على وجهك. فيا اختي الله يرضى عليك، واذا تزوجت ارجعي لعند اهلك ناكل معك والله العظيم. ارجعي يعني كل يومين هيك تعي افطري عندهم. لك والله العظيم سفرتنا بدونك والله العظيم ما لها طعمه، لك انت احلى شيء بحياتنا. لك صحيح كنا نتغالظ مع بعض بس هي احلى شيء بحياتنا. طبعا يعني الاخت لا يعني شيء حلو كثير، يعني احلى شيء بالحياة. لك انا هلا اذا بتفتحي ماتي بتلاقي صحن يوجد فيه اختي مكتوب عليه بماتي. انا كل يوم وانا عم باكل عم بتذكرها وعم بتذكر تفاصيلها. كثير كنتوا متفقين معناها. كثير كثير نضرب كفوف بعض، ما شاء الله، بيناتنا يودي شد الشعر، ما شاء الله، كثير بنحب بعض كثير كثير. بس شوفي في فصل، انت على عيني وراسي وبحبك وبموت فيك، بس اولادك على جنب، خليهم لزوجك وتعي انت. ليش بحسكم معقدين يعني انتم من الاولاد؟ انا بالذات انا معروف عالميا، انا يمكن يكرموني بجائزة نوبل للكرة الاولاد الاخت. اوف كل هاد يعني لازم الخال يحب يعني. انا هالمرة اذا اختي بتجيب اولادها على الافطار بدي اعملهم فروج مشوي فوق الكبسة. فالله يرضى عليكي، العزابية النا عم نحطها براسنا، اما انت المتزوجة كتاي والله اشتقنا لك. رحت. ايوه. هالمرة انت اللي بدك تقولي لوين رحت. لوين رحت؟ انت قولي لي وين رحت. رحت على المشفى. اللي هي؟ اللي هي اللي بتحلل الدم؟ نفسها براس الحارة. ايوه. طلعت زمرة دمي، اوه اختي، اوه سندي، اوه عيوني، اوه بؤبؤن. يا رجل. القلب وين بصير؟ يعني هون. هون صح؟ انا هون. هون صاير؟ الظهر وين بصير؟ غريب يعني هذا الشيء. الظهر وين بصير؟ يعني وين يا أخي؟ انا هون. ليش؟ ليش كله؟ اختي خربطتني.